مرحبا، شلونكم؟ شلون صحتكم حبايبي؟ شباك قلبي انتو. اليوم راح اسوي لكم بتيتة، كبة بتيتة شاب. شوفوا دا اعجن بيها هسه. انا خليت 5 بتيتايات، مو هواية، صغار من هاي البتيتة البيضة، ودا اخلي وياها، خليت وياها تقريبا نص كوب برغل هذا الناعم او السميد، وحطيت وياها 3 خواشيق نشا. شوفوا العجينة مالتها صارت تخبل ومقرمشة. قليت من عندها 2 3، قلت خلي اشوف يعني شلون العجينة مالتها تنفد. لا وسويت شلون صارت طعم بيها الى ابعد الحدود. وجربوها وشوفوها ما تخسرون، تبقى عندكم شهرين 3. انا هاي شوفوا، وما ابلل ايدي بالمية، ابللها بالدهن هيك اسم، يعني اخذ اصبعي اسم. وبعدين الفها. هاي لفيت من عندها من ورا ما قليتها، شفت طريقة شلون اللي تنفل او ما تنفل، قرمشة او لا، صارت تخبل. وجربوها وشوفوها وان شاء الله تعجبكم وتخش نظركم حبايبي شباك قلبي انتو. سووها مربعة، سووها طوالية بكيفكم. أنا ما أحبها مربعة، أحبها مستطيلة لين تتقلع حلو بسهولة. وأسويها صغار ما أسويها كبار. إن شاء الله تعجبكم حبايبي. لا تنسونا باللايك والمشاركة، واللي يطب القناة أول مرة ويشوفها وتعجبه إن شاء الله يسوي لنا اللايك حبايبي، والمشاركة تشاركون، وأكون ممنونة من عندكم. أني شباك قلبي. شوفوا شلون صار قشرها كلش خفيف. خلوه تخلون وياها سميد أو برغل، كيفكم، جريش برغل حي الله شنو عندكم ناعم تخلوه وياها، كل ما جالكم خففوها. وهاي أنا ما أعرف أخلي بالخاشوقة إلى بدي أحس بيها بركة تصير. شوفوا شلونها. خليت كشمش ويا اللحم وبصل وباقتين كرفوس سماتين. الكرفوس ما اخليه بالبداية او معدنوس، اخليه بالنهاية من اطفيه حتى لا يصير اسود. حبايب قلبي شباك قلبي انتو، اهم شي اللايك والمشاركة، لا تنسوني باللايك والمشاركة. هاي كتجربة كنت اسويها بس اخلي وياها نشا، بس هسه لا، خليت وياها سميد، سميد لا ناعم ولا خشن، هذا مال البسبوسة، يصير كلش طيب. وجربوا وشوفوا، كل تجربة يعني من واحد لواحد، فكرة عن فكرة تختلف. بس أنا بالنسبة لي كنت أخلي نشا، بعدين خليت وياها السميد، قلت خلي أجرب أشوف شلون تصير. واحد هو أم البيت هي تتفنن بطبخها، ينجح أو ما ينجح بكيفها هي، وماكو شي يخرب إن شاء الله. كل شي معدلات وحبابات وأمهات بيوت، بس واحد أكو شي أنا كبيرة وهم أريد أتعلم، كل ما هذا أشوف شي مثلا يعجبني أسوي، أجربه، أجربه شوف شلون تصير. هم عجينتها خفيفة وهم متروسها لحم. حبايبي مع السلامة، رحم الله والديكم. حبايبي هسه كملتها، يعني مو هواية، ولو صارت صينية صغيرة مو مليانة، هي لنا 4 5 كوبايات صغار، مو كبار كلش، صغار يعني هيجي وسط. اي وهسه ان شاء الله هاي راح اجمدها، وان شاء الله من اقليها ما انشر لكم اياها ستوري. اي وجربوها وشوفوها، والله قليت من عندها صارت كلش طيبة، تعجبوا بيها الولد، قالوا طيبة يما مقرمشة وشلونها. حبايب قلبي جربوها وشوفوا ان شاء الله تعجبكم، ورحم الله والديكم.